السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة مزيان؟ نتمنى والله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة فريق درب مينا. في الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الثلاجة ديال برا مستعملين. ان شاء الله بقاو مع الفيديو باش نتعرفوا على les marques ديالهم والمواصفات اللي فيهم والثمن. مرحبا بالجميع، اللي بغى شي حاجة مرحبا به. عندنا الخوت الثلاجة هذه الاولى، هذه جاية vitrine، miroir، كتبين زاجه، والشكل ديالها فيها 60 سنتيم. فيها هنا الترموستا ديالها من التحت، thermostat digital باش كنتحكموا لها بالحرارة ديالها. نوريكم الشكل ديالها من الداخل. هادي جاية positif الخوت، هادي الخوت جاية positif، غير كتبرد ما كتجمدش. هادي بحال دابا غير القهاوي، الريستورات، شي حاجة اللي يديروها. فيها البوره ديالها هنايا كتشعل باللون LED بيض، وراني ما مركبلهاش prise. وها la marque ديالها اللي بغى يشوفها. هادو ديال اوروبا ماشي ديال تركيا ولا شي حاجة. النوع ديال الغاز ديالها كتخدم الغاز ديال RC 100، هو فين دايرين على 600. ال référence ديالها اللي بغى يقلب عليها. عندنا خوت هاد الماركة الثانية دي LG combiné، فيها 2 متر في الطول و60 سنتيم في العرض. هي راه نقية من الداخل، فيها شي ضريبة transport كيتقاسو. عندها هنايا الضربة هادي. هذا المهم هنايا هاد عاوتاني فيها l'afficheur هنايا ديالها، هذا هو ال réglage ديالها. هنايا كاين ال réglage ديال الترموستا ديالها، ديال الفريغو، ديال الثلاجة. نوريكم الشكل ديالها من الداخل، جاية اللون ديالها ابيض، فيها داني المجر ديال الخضرة كيتحل هكا. فيها هنايا كيختاروا الا بغيتي على حسب واش غادي ديروا الخضرة ولا ال dessert. هنايا ها هي الا تبان لكم، كاين هادي vegetable وكاين هادي خويا، هي مكتوبة فيها هنايا، هادي ديال الخضرة والاخرى ديال الجهة ديال الفواكه هادي اللي هنايا. وعندنا عاوتاني هاد المجرد هذا عاوتاني فيه حتى بلاصة الحوت، هنا يمكن لك تختار الحوت ولا دير هنايا عاوتاني اللحم. كاين هادي حتى هي الخضرة، حيت هادي على حساب كاين من تحت. هذا هو المجر ديالها. انا نوريكم من الداخل، دايرين لهم دوزين له البرودة ديالو، يمكن لك تكون بحال البرودة كتحكم فيها بحال الجهة ديالها بوحدها. الا درتي بحال دابا هاد الجهة ديال ال fish ما كيكونش، كيكون بحال دابا البرودة اكثر، حيت الحوت كيخصو يكون جامد شي شوية. دابا كيحطوه تماك. وهادي عاوتاني ديال اللحم. هما الخوت هادو هما دوك التقابل اللي كيخرجوا البرودة باش كيتحكموا على حسب البرودة واش تكون بزاف ولا شوية. هما هادو هنايا تما ملي كتدفع البرودة ديالها. انا نعبر لكم الترمومتر، راني دابا مقاد لها الحرارة ديالها والمعلومات ديالها. هادي هي LG ديال برا ماشي ديال الشينوا، ديال بولندا. هي راه نشوف فين كتبين الخوت، هي بولندا، هي فين مصوب. وديروا ال référence ديالها هنايا، ال référence ديالها. النوع ديال الغاز راه دايرين الغاز ديال 600، كتهز 53 غرام، وهنايا كتجمد 14 كيلو في 24 ساعة. ال référence ديالها هي هاديك، والعبار ديالها فيها 419 لتر. هاي فيها 2 متر هادي في الطول، وجاية المهم كبيبرة وما جاياش عريضة، 60 سنتيم في العرض. الجناب ديالها وهنايا كاين الفريغو ديالها عاوتاني. هي من الداخل راه مازال نقية، هذيك الضرابي اللي وريتكم هما اللي كاينين. الفريغو ديالها، الفريغو ديالها بالمجورة تا هو، وهادي كلها بخار total no frost، ماشي بحال دابا الفريغو بخار وفوق جهة الثلاجة كتكون كدير الثلج، هادي ما كديرش كاع الثلج. الحرارة الترمومتر الخوت، راه الباب خليتها محلولة واخا هكاك برودة. هانتوما 7 درجات، انا 10، 6 درجات. البرودة فيها الحمد لله مزيانة، ما فيها لا fuite لا حتى حاجة، وفيهم 6 شهور ديال ال garantie، المدة ديال الضمان 6 شهور. الحمد لله ال client داين السلعة ديالنا راه مجربينها. دابا نخلي لكم في التالي ديال الفيديو ان شاء الله التصاور ديال الناس اللي داو عندي السلعة وداكشي، باش اللي يكون عمرو التعامل معنا باش يعرف الطريقة ديال التعامل كي كتكون. ناقص 11، هادو الجهة ديال الفريغو كتكون الدرجة ناقص تحت من الصفر. هذا الخوت l'afficheur ديالها، هنا كيكون ال réglage الحرارة. هذه الجهة ديال الثلاجة وهذه الجهة ديال ال congélateur. جهة الثلاجة كتقدم من هنايا الفريج، هنا كنختاروا شحال الحراره، 6 درجات، 5، 4. ما حدنا الارقام كينقصوا والبروده كتزاد. 1 درجه هو ال maximum ديالها. بحال دابا الا هبطنا تحت من الواحد غادي نوليو في التجماد، تبقى تجمد الفوق. دابا اخر حاجة maximum ديالها هو 1، هو البرودة ال maximum اللي بغينا. بحال دابا فوقيته ديال الشتا نقصوا لها من البرودة كنديروها في 7 درجات. كاين شي نوع واحد اخر كيكون فيه 8 درجات. عندنا عاوتاني هادي الجهة ديال الفريزر، هي ال congélateur، كنقدوها كتمشي من ناقص 15 ناقص 22. دابا ما حد الارقام كيتزادوا الجموديه كتزاد عاوتاني، كتوصل ناقص 22 هو ال maximum ديال الجموديه، ناقص 23، هادي فيها ناقص 23 هو ال maximum. بحال دابا فوقيته ديال البرد ناقص 15 ولا ناقص 16 راه كافي كتجمد. صافي، عندنا هنايا الخوت هذا ال lock هنايا بغيتي باش كتشد لها. هذا دابا ك désactiver هذيك البوطونات، ما كيتحكموش فيهم الدراري الصغار ولا شي واحد. واخا كنبرك ولا شي حاجة ما كتقراش في l'afficheur. انا كنبرك دابا بيدي حيت ال lock هو كيسناني بان راه مشدود. فاش نبغي عاوتاني نعاودو نقادو ال réglage كنبقى عاوتاني باركين عليه حتى كي désactiver القفل. ديك الساعة يمكننا نخدمو هنا كيف ما بغينا. عندنا عاوتاني هادي جهة ال congélateur، وهادي la marque ديالها LG. هادي الثمن ديالها الخوت دايرين فيها ثمن promotion 70,000 ريال، 3500 درهم، وال garantie 6 شهور. عندنا الثلاجة الثانية كاينة هاد AEG، حتى هي طويلة فيها 2 متر. AEG طويلة حتى هي 2 متر تقريبا فيها ولا شي متر 98، حتى هي 60 سنتيم في العرض. حتى هي فيها الفريكو من تحت بالمجورة، اليدين ديالها جايين هكا inox، فيها l'afficheur في الوسط. هاد AEG هادي طافية حيت كنجربهم مزيان الخوت، صافي كنطفي لهم ال prise، ما كنخليهمش خدامين. بحال دابا هادي LG خليتها حتى هي مرة مرة كنركب لهم ال prise، كنتاكد منهم كثر. هي ديك AEG، هادي الجهة ديال الثلاجة ديالها. هنايا عاوتاني هذا المجور ديال الخضر، سي فيها جوج مجوره. عندنا هادوك، كاين هذا مجر كبير، هادي باش نبغيو نفرق شي حاجة هنايا، تفرق الخضرة ولا شي حاجة كتقسمها بهادي. هادي الجهة ديال les étages اللي في الباب لاصقين، هادو د البيض ولا اللي كل واحد شنو كيبغي يدير فيهم، شي قراعي ديال les sauces ولا شي حاجة. هذا الشكل ديالها من الداخل. نوريكم عاوتاني الفريكو، حتى هي l'afficheur ديالها، ال réglage ديال الترموستار. راني فايت شرح على واحدة اخرى تقريبا بحالها في القناة، تقريبا تا هما نفس ال système. هادو اللي كيكونوا no frost كلهم بالريح، نفس ال système اللي وريتكم في LG. حتى كتكون من هنايا كتقاد لها الحرارة، نقيس الزيادة من هنا كتختار عاوتاني هاد les modes. واش بحال دابا mode vacances اللي كان الواحد يسافر ولا شي حاجة كيخليها كتخدم دغيا دغيا وكتسكت. اللي بغا يدير لها حتى هي ديك ال mode super. المهم les options تما كيتختاروا. كاين هذا الفريغو ديالها حتى هو عاوتاني فيها المجوره. الفريغو ديالها حتى هو كبير، كيكونوا فيهم المجوره، كيجيو منظمين. بغا يحط لواحد شي حاجة كيمشي لها direct، كتكون الحاجة مرتبه، ماشي بحال ال congélateur اللي كيكون بحال دابا هكايا صندوق عادي كيبقى يتحط داكشي شي فوق شي. فاش كيبغيو يجبدوا شي حاجة خص يبقاو يجبدوا داكشي مع على برا كي décongeler ولا كيبقى دخل خرج، ماشي بحال اللي كيكون هكا بالمجوره، كتكون المراة عارفه كيمرتب داكشي ديال السلعة كتمشي لها نيشان. وهذا هو الشكل ديالها الخوت. حتى هادي حتى هي راه ثمن promotion 3500 درهم، 70,000 ريال، وكاين التوصيل لجميع المدن. الحمد لله راه كنوصلوا ال clients فين ما كانوا في المغرب كنوصلوا لهم. راه فايتنا مسافة لبوجدور، العيون، المهم الجوايع الحمد لله كلهم، كازا، بزاف ديال البلايص. عندنا عاوتاني اللي كيبغي اللون الابيض، كاينه هاد la marque هادي دودريتش، الشركة ديال فاغور، حتى هي ديال برا، كلهم هادو ديال برا مستعملين، كيكونوا نقيين ما فيهم لا défaut لا حتى حاجة، ما كيخواو لا من الغاز لا والو. هادي كلشي ديال d'origine، ما عمر تبدل لا الغاز لا الموتور ولا حتى حاجة. هذا الدخلاني ديالها. عندنا هذا المجر ديال الخضرة، هذا الموديل هذا الشركة دايرين مجر واحد. عندنا الفريكو ديالها عاوتاني بالمجرة لتحت، هما المجرة ديالو بحال اللي كتكون هاد الزواقة هادي طايرة من هنايا ما كايناش فيها وحدة هنا، وكتكون واحدة أخرى عاوتاني هنايا. ولكن الخدمة ديالها ماشي الخدمة ما فيهم لا défaut لا حتى حاجة. بعض المرات كتكون ناقصة شي pièce ولا شي من هاد اللي كيكونوا لداخل ديال les étages ولا ديال البيض ولا شي حاجة، ولكن داكشي ماشي مهم. داكشي اللي مهم هو الخدمة. شحال من وحدة كتكون. مازال قرطان من برا وكل شيء ديال المسائل فيها، ولكن كتكون فيها défaut في la carte ولا شي حاجه. اننا يا خوت تا هي راني طافيها، ما شعلهاش l'afficheur ديالها. المهم كلشي كيكون خدام ديك الساعه. ان شاء الله يبغيها شي واحد ولا شي حاجه نوري طريقه الخدمة ديالها. تابونا معنا في la chaîne باش ان شاء الله نصوركم فيديوهات. راه نديرو جوائز ان شاء الله في القناه، الخوت والاخوات اللي مشتركين معنا في القناة ندير لهم شي كادويات. تابوناو باش ان شاء الله في الفيديوهات الجايين يتعرفوا على المسابقة وداكشي. هادي ما قلت لكمش الثمن ديالها، هادي كتبقى ب 3000 درهم حتى هي تما promotion، 60000 ريال، 3000 درهم الثمن ديالها. كلشي 6 شهور garantie. كاينه اسبيس، هادي حتى هي ديال برا، تيجي في اللون بيض، تكون فيها شي متر و80 تقريبا ولا متر 85. انا رجعت لورا الخوت باش تبان لكم. هذيك Goodrich تقريبا هي LG، ديك AEG راه تقريبا نفس الطول، كلهم 2 متر، وهاد اسبيس ناقص عليهم واحد 10 سنتيم تقريبا. هي الشكل ديالها، فريكو هي ديالهم من التحت، حتى هي دايرة 3000 درهم. انا نوريها لكم من الداخل، الخدمة ديالهم كلشي بال garantie. كاينه هاد الباريه، هادي حتى هي انا نوريها لكم من الداخل. هادي داتها واحد المراة ب 4500 درهم، 90000 ريال باش بعتها لها. هي خد ديك الثلاجة اسبيس من الداخل، هي هادي، هي راه مازال نقية من الداخل. الفريغو ديالها متوبة مجورة. هادي الجهة ديال الثلاجة ديالها فيها هاد المسطرة هادي، وهادي كاين هاد l'étage هذا، كاين هادو ديال الخضرات ها هما، وهذا عاوتاني ديال الباب ديالها. هي بحال اللي الجوان ديالها فيه واحد التقطيعه من هنايا، ولكن جاية هي بالجوان، ما عندوش علاقة مع هو اللي يبان لكم هنايا. ما عرفتش كيبان ولا ما كيبانش. المهم راه جاية صغيرة واحد التقطيعه هنايا، لان ما عندهاش علاقه، ما كتدخل لا برودة لا هوا لا حتى حاجه، حيت هو اللي عليه العمد، هو راه لاصق صافي. هادي باش كتشد الباب كتجي لاصقه عليه. الثمن ديال هادي بحال اللي قلت لكم 60000 ريال، 3000 درهم. وهاديك الترموسطه ديالها كتقدم من هنايا، التيار اللي ما مركبلاش. عندنا خوت الثلاجة هادي امريكان، هادي 7 by 7 بالاي، هو الشكل ديالها فيها 90 سنتيم في العرض، الطول ديالها متر 85، فيها l'afficheur ديالها هو هنايا. انا نوريكم طريقه الاستعمال ديالو. هادي تباعت ب 4500 درهم، 90000 ريال. هادي بالاي حتى هي ماركة مزيانه تبع الشركة ديال بوش، حتى هما ماركة مزيانه. نوريكم الشكل ديالها من الداخل الخوت. هذا هو الشكل ديالها، حتى هي no frost، هادو كلهم no frost. فيها المجرد الخضراء هذا هنايا، وفيها الثاني هذا تا هو ديال الخضراء هنايا. الجهة ديال الباب ديالها هي فيها هنايا بلاصة البيض ولا الدواء ولا شي حاجة اللي حطها هنايا، ولا شي ريصوص الخل وداك الشيء، راه العيالات عارفين شنو كيحطو. هادي هنايا كلها كتبرد، هاد الجهة هادي كلها ثلاجه، هادي كلها هي كتبرد هنا ما كتجمدش. الفريغو هو هذا اللي حداها. هاد الجهة هادي عاوتاني اللي من هنايا كلها هادي فريغو، كتجي بحال شي congélateur كيكون واقف. هادي ناقصه فيها هاد ال pièce هادي هنايا، كتكون بحال واحد ال cage كيدرق هنايا، ما عندهاش. راني مجرب هذا، كيدير فيها قرعايه راه جامدة. هنايا عاوتاني ديال الجهة ديال لوجور ديال الفريغو، عاوتاني هنايا كيديروا اي حاجة تجمع. هادو جوج مجورة هنايا، والجهة كلها congélateur. فيها عاوتاني هنايا هادو هنايا اللي بغى يدير شي حاجة تجمد، شي la glace ولا شي حاجة. وهذا بلاصة اللي كيهبط la glace والماء، بحال دابا باش كيديرو من هنايا كيخرج الماء. هذا هو الموتور ديالها من الداخل، كيكون داك الموتور كتكون مبرونشي ضروري بحال الصبانه اوتوماتيك، كتبرونشا باش ديك الساعات كيبقى لما كيدوز الراس. هادي هي بلاصة الماء، هاي كتبقى باقي عليها كتهضر. ها هو اللي تسمعكم الصوت ديال الموتور خدام لداخل، عشان كتبرد. من هنايا كتختار شنو بغيتي، بحال دابا واش قطعه ديال الثلج هما مربعين اللي يبان لكم هنايا، واللي يكون فرسس ولا بغاو غير الماء. كنضبطوا درجه الحرارة ديال ال frigo، ال congélateur. دابا راني قاده على ناقص 16 ديال العبار ديالها. كيقول لك تحكم فيها اللي بغيتي. هنايا كتختار حتى ناقص 22، ال maximum ديالو هو ناقص 22. وديال ثاني جهة الثلاجه، دابا راني دايرة بعيد، تخدم بعيد غير دغيا كتقطع 8 درجات، بحال اللي دايرة في ال minimum ديالها ديال البروده. هنا هي 7 درجات. بغينا نزيدو البروده، دابا راني كنزيد في البروده. دابا راه 3 درجات، 2 درجات. 2 درجات هو ال maximum ديالها. بحال دابا في الصيف اللي بغى الواحد يزيد البروده، بحال دابا يقدر يديرها في 4 درجات. بحال دابا في الوقيته الشتا يديرها في 7 درجات ولا 8، باش ما يجيش الحليب وداك الماء وداك الشيء يكون بارد بزاف. عندنا ثاني هادي السوبر، هادي ال congélateur، بحال اللي وريتكم اللي بركنا عليها، بحال ال congélateur كيمشي لل maximum ديالو كيبقى خدام كيجمد بزاف. خصنا عاوتاني نديساكتيفيوها راسنا. عاوتاني ال stopper ديال هادي كتبرك هنايا ديال الثلاجة، هي كتبقى تسنى الراس، يعني كتسنى بان راه خصك ضروري تطفيها من البوطونه. شحال من دابا كيقيسوا في ال réglage، بحال اللي قلت لكم كيكون الوقيته ديال البرد وكتكون بحال دابا 1 درجه. بحال دابا الا درنا هنايا 2 درجات، بحال اللي نقولوا 2 درجات بارد داكشي، يقدر الحاجة الا بقات شي 5 ايام ولا 6 ايام في 2 درجات تقدر بحال اللي تقصاح بزاف. بحال دابا الخضرة وداك الشيء كيولي قاصح، كاين اللي كيجمد له حتى البيض وشحال من حاجه. باش الا شي واحد كانت هذه عندهم مشعوله كيديساكتيفيها من هنايا، خصها تكون طافية في الوضع الطبيعي ديالها. من هنايا الخوت كنختارو فاش كتكون branchée مع الروبيني ديالها اوتوماتيك، كتختار هنايا الثلج من هاد البطونه هادي، واش بغيتي مربعات ولا الثلج كيكون مهرس ولا الماء عادي يخرج الماء بوحدو، الماء بارد. من هنا بحال اللي وريتكم. وهادي الثمن ديالها راني قلت لكم 90,000 ريال. ومازال عندنا شي ميريكانات واحد اخرين، باش ما يجيش الفيديو طويل انا نوريكم غير الشكل ديالهم على برا. ديك الساعات اللي بغا شي حاجة ان شاء الله راه خليكم نمره التليفون، مرحبا بكم. راه كاين الخوت الصبانات اوتوماتيك، راه كاين فيهم promotion. دابا ان شاء الله نصور لكم عاوتاني. كاين هاد LG هادي 7 كيلو direct drive ما فيهاش ال courroie. كاين هادي 8 كيلو، هادي فيها ال courroie. كاين هاد 6 كيلو حتى هي بلا courroie. المهم كتكون السلعة الحمد لله، غير هو ما كنلقاوش بعض المرات الوقت. كاين الخوت هادي Hisense، هادي ما وريتها لكم، جاية هاديك اللون كحل. هي هادي ال distributeur ديال الماء اللي دايرين هنا، ماشي بحال اللي وريتكم في هذيك الميريكان، هادي كتعمر غير بالبلاصه ديال القرعه. هادي عاد جات، هادي تاهي الثمن ديالها 70,000 ريال، تاهي ثمن ال promotion 3500 درهم، 70,000 ريال. باش ما يجيش الفيديو طويل، دابا ان شاء الله نصور لكم عاوتاني فيديوهات واحد اخرين. تابوناو ان شاء الله معنا في la chaîne. هما الخوت الميريكانات الاخرى اللي قلت لكم. كاين هاد Electrolux، هادي الثمن ديالها دايرة 5000 درهم. كاين هاد ويربول الخوت، هادي فيها 4 البيبان، quatre portes، هادي دايرة 7000 درهم، فيهم 6 شهور ال garantie. Logic هادي سي امريكانا، هادي الثمن ديالها دايرة 5500 درهم. الخوت وصلنا لتالي الفيديو، شكرا على الدعم ديالكم وتابوناو في la chaîne. مازال ان شاء الله نصور لكم فيديوهات واحد اخرين في الصبارات اوتوماتيك وشي امريكانات واحد اخرين تاهما راهم موجودين. تابوناو معنا، ومازال ان شاء الله ندير واحد الجائزه. ديك الساعات اللي غادي يكون فائز ان شاء الله نعطيه واحد الهدية توصلو حتى للدار ديالو ان شاء الله. الفيديو الجاي غادي نقول لكم المسابقة شنو فيها. شكرا على الدعم ديالكم والسلام عليكم.